السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوان والأخوات، الطلاب والطالبات وكاع الناس اللي مهتمين بفهم الموديل ديال لا فيسكاليتي، كنرحب بكم في أول فيديو من سلسلة حلقات اللي غنطرحوها إن شاء الله في الشرح ديال هذا الموديل. فهذا الموديل صراحة هو موديل مهم جدا، وهو موديل غني بالمعلومات، واللي يعني واجب من كل شخص يعني غادي يدخل لسوق العمل، فلازم عليه أنه يفهم هذا الموديل هذا فهم جيد، ولو أنه يجب يعني أقل شيء أنه تكون عنده واحد الفكرة وتكون عنده دراية بعض الأمور اللي كاينة في هذا الموديل هذا. ففي الشرح الذي نقدمه إن شاء الله فنقسمه إلى 3 أجزاء ولا إلى 3 وحدات. فالجزء الأول غادي نهضروا على لامبو سور سوسيتي، الضريبة على الشركات، وفي الجزء الثاني غادي نهضروا على لامبو سور لي غوفوني، الضريبة على الدخل، وفي الجزء الأخير غادي نهضروا على لا تاكس سور لا فالور اجوتي ولا الضريبة على القيمة المضافة. بالنسبة لامبو سور لي سوسيتي غادي نهضروا فيها على لا ديفينيسيون اي لو شون دابليكاسيون، وغادي نهضروا على لا باز امبوزابل اللي غادي نذكروا فيه يعني كيفاش كنحسبوا لو ريزولتا فيسكال، يعني كيفاش كنمروا من ريزولتا كونطابل الى ريزولتا فيسكال، وكيفاش كنحسبوا يعني وغنشرحوا لي ريانديكاسيون و لي ديدكسيون شاك إليمون منهم، وغادي نشوفوا الطريقه اللي كنحسبوا بها ليس. في هذه غنيه بارتي ان شاء الله غادي نشوفوا ليكيداسيون دو لامبو، وغادي نهضروا فيها على الطريقه اللي كنحسبوا بها لي زاكونت و كيلكو ريغولاريزاسيون اللي كنديروهم. إذن بالنسبة l'impôt sur la société, voilà une définition qu'on vous voyez devant vous. Donc l'impôt sur les sociétés est un impôt direct qui s'applique obligatoirement à l'ensemble des produits et bénéfices et les revenus des sociétés. إذن يعني الضريبة على الشركات هي واحد الضريبة اللي كتفرض على لي سوسيتي، على الأرباح ديال لي سوسيتي. يعني في la définition de l'impôt sur la société, il suffit de déterminer que c'est un impôt direct et c'est un impôt qui s'applique sur l'ensemble des produits et des bénéfices. Donc on passe maintenant à le champ d'application. Le champ d'application il vise essentiellement les bénéfices des entreprises constituées sous forme de sociétés de capitaux qui sont des activités lucratives sur le territoire marocain et quelle que soit leur nationalité. يعني هاد الضريبة كتخص يعني بالتحديد كاع لي سوسيتي اللي كاينين على الأرض المغربية كيف ما كانت لا ناسيوناليتي تاعها. يعني كذلك الشركات الأجنبية يكفي أنها تكون على أرض المغرب فهاد الضريبة مفروض عليها. نجي مثلا نزول لي بيرسون اوبليغاتوارمون امبوزابل اللي هما لي سوسيتي دي كابيتو، بحال لي سوسيتي انونيم، بحال لي سوسيتي ريسبونسابيلتي ليميت، بحال لي سوسيتي اون كومونديت بار اكسيون. غادي نجيو من بعد ان شاء الله غادي نشرحوا لي سوسيتي دي كابيتو و لي سوسيتي دي بيرسون، وغنديروا واحد المقارنه بيناتهم. لي obligatoirement imposables كذلك هما les établissements publics qui exercent une activité industrielle ou commerciale ainsi que ceux qui fournissent des services. كاع المؤسسات العمومية اللي كيديروا واحد النشاط صناعي ولا اجتماعي ولا اللي كيديروا لا بريستاسيون سيرفيس فكذلك هم معنيين بهذه الضريبة هذه. les autres personnes morales بحال les associations en condition qu'ils suivront des activités obligatoires وكذلك جميع الأشخاص وكذلك les personnes morales بحال الجمعيات بشرط أنهم كيديروا واحد l'activité لغرض الربح. À compter du 1er janvier 2014, les grandes sociétés agricoles réalisant un chiffre d'affaires supérieur ou égal à 5 millions de dirhams seront désormais imposées selon une démarche progressive. يعني من 1 جانفي 2014 يعني الشركات الفلاحية الكبرى اللي كيحققوا واحد الشيف دافير كبر ولا كيساوي 5 مليون درهم سنويا فهم كذلك يعني معنيين بهذه الضريبة هذه. نمروا لي بيرسون امبوزابل بابس، يعني الناس اللي كتفرض عليهم الضريبة ولكن في بعض الأحيان
par option. هما les sociétés de personnes, les sociétés en nom collectif, les sociétés en commandite simple et les sociétés en participation en comprenant que les personnes physiques. اللي ما فيهمش سواء يعني les personnes physiques. نجيو مثلا دابا نشرحوا يعني الفرق بين les sociétés de personnes et les sociétés de capitaux. فالاخوان لي سوسيتي دي كابيتو ملي كنهضروا على سوسيتي دي كابيتو مثلا نعطيو شي مثال ديال شي شركه كبيره يعني شي مثال في المغرب مثلا نعطيو المثال ديال ماروك تيليكوم مثلا اتصالات المغرب فاتصالات المغرب واحد الشركه كبيره يعني يعني الشركه لي سوسيتي دي كابيتو فيمكن لاي شخص يعني يدخل في هذه السوسيتي هذه فيكفي انه يكون عنده فلوس يمشي يشري لي زاكسيون في هذه السوسيتي هذه. اما بالنسبه لي سوسيتي دو بيرسون فهما واحد السوسيتي اللي ما يمكنش يعني اي واحد كيف ما كان يجي يدخل في هذه السوسيتي هادو ولا تكون عنده واحد لابار في هذه السوسيتي هذه. ونرجعوا كذلك الفرق الاخر اللي كاين هو انه لي سوسيتي دي كابيتو من ناحيه القرار لا ديسيزيون اللي كيتخذ فمثلا كنلقاو واحد الشخص عنده مثلا 70% ديال لي زاكسيون في هاد لا سوسيتي هادي فلا ديسيزيون ديالو كتكون عنده قيمه قدام لي زوتر اسوسيي مثلا اللي عندهم فقط 10% ولا 20% ولا حتى 40% ديال لي زاكسيون ديال لا بار ولا ديال لي زاكسيون في هاد لا سوسيتي هادي. فيعني القرار ديالهم كيكون ضعيف قدام القرار ديال الشخص اللي عنده ديال الشخص البيرسون اللي عنده واحد لابار ديال لي زاكسيون كبيره. باغ كونطخ في لي سوسيتي دي بيرسون فباش يتخذ واحد القرار ما كاينش يعني ما كيكونش تما يعني واحد الشخص هو اللي غادي القرار ديالو ولا لي زاكسيون ديالو ولا هادشي ما كاينش فواحد باش يتخذ واحد القرار فكيكون تماك واحد الريونيون كيديروا واحد الاجتماع وكيتفقوا كاع على لي زاسوسيي ديال ديك يعني لا سوسيتي. نعطيو مثلا مثال بالنسبه لي سوسيتي دي بيرسون فمثلا مجموعه ديال الاطباء اول شيء خصنا نعرفوا على لي سوسيتي دي بيرسون وانه دوك لي زاسوسي ولا دوك الافراد اللي كيديروا ديك لا سوسيتي فكتكون بيناتهم واحد الروابط كيكون عارفين بيناتهم بزاف يعني كتكون عندهم واحد المصلحه متبادله كيكونوا يعني واحد الائتمان الشخصي كيكون بيناتهم وكتكون عندهم واحد الكفاءه الخاصه. هذا هو المهم في الامر يعني كتلقى مثلا واحد المجموعه ديال الاطباء مثلا واحد المجموعه ديال الاطباء تجمعوا بغاو يديروا واحد لا سوسيتي اون نون كوليكتيف يعني كلهم اطباء ما غاديش يجي واحد اخر كاع ما عرفش الطب ولا كاع ما عرف هذا الدومين هذا وغيدخل في هذا الدومين هذا ديال الطب وغيدخل بيناتهم ما يمكنش يعني كيكون واحد الائتمان كيعرفوا بيناتهم يعني كما كنقولوا صحاب ولا يعني كيعرفوا عندهم واحد المصلحه شخصيه كيكريو واحد لا سوسيتي اون نون كوليكتيف. بار كونط في لي سوسيتي كابيتو فيمكن اي شخص يعني يكفي انه يكون عندك فلوس يعني ويكون عندك خبره في مجال يعني الاعمال يعني الاعمال والاعمال كما يقولوا يعني الدومين ديال المال والاعمال يكفي انه يكون عندك خبره تما وممكن يكون عندك فلوس فغتدخل في هاد لا سوسيتي هذه وغتدخل يعني حتى انت تكون يكون عندك يكون عندك واحد الراي واحد ديسيجن في هاد لا سوسيتي هذه. وفي الاخر في لي ديفيدون فهم كيتفرقوا كامل لي سوسيتي فلي ديفيدون كيتفرقوا على حسب لابار اللي عندك في لا سوسيتي ديال لي زاكسيون. باسون ماتنون à les personnes exonérées الناس اللي معفيين من الضريبه هما لي زاسوسياسيون لي زورغانيزم اي لي فونداسيون à but non lucratif هما الجمعيات المنظمات ولا المؤسسات اللي عندهم واحد الهدف غير ربحي. وكذلك لي كوبيراتيف dont le chiffre d'affaires annuel ne dépasse pas 5 مليون درهم. وكذلك التعاونيات الفلاحيه بحال داكشي ديال الاركان وداك التخربيقه وكامل فيعني عندهم الشيفر دافير فغالبا يعني ما كيوصلوش هما هذا الشيفر دافير الا كاع وصلوه كيحاول ما امكن انهم يعني يلعبوا بداك الشيء باش ما يبينوش داك الشيفر دافير باش ما يخلصوش لامبو يعني الا ما وصلوش الا ما فاتوش 5 مليون درهم باغون فما معنيينش بالضريبه.
ou les sociétés de l'élevage du bétail pour les bénéfices provenant de cette activité. الشركات اللي كيديروا ليلوفاج دو بيتاي، يعني ليلوفاج دو بيتاي ليلوفاج هو ملي كنقولوا سميت داك لو سونس، يعني داك المعنى المحميه كنقول محميه الحيوانات ولا شي حاجه بحال هكا. المهم كنسميو الا كان واقيلا هاد لو سونس هذا ولا هاد المعنى صحيح هو المحميه، كنقول المحميه ديال الحيوانات مثلا. فدوك الارباح اللي كيجنيوهم من داك لاكتيفيتي فيعني معفيه من الضريبه. Les sociétés agricoles réalisant un chiffre d'affaires annuel inférieur à 5 milliards. الشركات الفلاحيه اللي كيحققوا واحد الشيفر دافير سنوي قل من 5 مليون درهم. واخر حاجه هما لي زونتربريز اكسبورتاتريس بوندون لي 5 بروميير اكزercices ديكسبورتاسيون. الشركات اللي كيديروا التصدير اللي كيصدروا لبرا فمعفيين من الضريبه في 5 سنين الاولى، يعني بوندون 5 exercices d'exploitation. اذا اخوان والاخوات فيعني هذا كمدخل، يعني كواحد كمقدمه، يعني بحال واحد الانتروداكسيون لهذا الموديل هذا، واحد المدخل لان نعرفوا بعدا شنو هو هذا الفيديو نديرو كما شفنا، ونعرفوا على من كيطبق وشكون اللي ما كيطبقش عليه. يعني هذا هو الشيء المهم، يعني الشيء الاول اللي يجب يعني اللي واجب علينا نعرفوه قبل ما ندخلوا في البراتيك. يعني في هذه الفيديو الجاي ان شاء الله اللي كنصحكم يعني دوزو مباشره نشوفوا الدوزيام فيديو اللي غادي نشرح لكم فيه ان شاء الله لا فاصون دو كالكولي لي ريزولتا فيسكال، وغادي نشرح كاع لي ريانتيغاسيون اي لي ديدكسيون، وغادي ان شاء الله كاع اللي عنده شي سؤال ولا شي استفسار فكنرحب به في لاباج ديال جروب ايكونوميست اللي كان على فيسبوك، وكذلك كومونتيو كذلك كنقرا لي كومونتير ديالكم كاع في الرشين على يوتيوب. يمكن تواصل معايا كذلك عن طريق الفيسبوك بالميساجر، ان شاء الله غادي نكون في الموعد ان شاء الله، وغادي نجيب هذا التساؤل ديالك يعني غيكون وغنقدم كذلك شروحات اخرى. لذلك اخوان الاخوات كان يعني من الضروري يعني تلتحقوا بلاباج تما وتواصلوا معي ان شاء الله. عندكم اي استفسار، وكذلك ما تنساوش الاخوان الاخوات تشاركوا في لاشين باش توصلوا بجديد الحلقات ان شاء الله ديال الدروس اللي غادي نطرحوها، ودوزو باش تفرجوا في لا دوزيام فيديو اللي غادي نشرحوا ليه فيها لا ريزولتا فيسكال. والسلام عليكم.